السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الأعزاء من جديد. كنتمنى تكونوا بخير وفي أحسن الأحوال. فاليوم سأقدم لكم محلول للشرب سيرو. الاسم التجاري لهذا المنتج هو ميكوسيل. المادة الفعالة كربوسيستين بتركيز 5%. دواء كيتم استخدامه لإذابة وتنظيم البلغم، أو بما يطلق عليه التنخيمة، الموجودة في القصبات الهوائية. فهو علاج فعال للسعال المصحوب ببلغم، حيث كيساعد في تنظيف وتسهيل خروجه والتنخم أثناء السعال. ولذلك كيتستخدم في حالات أمراض الجهاز التنفسي المصاحبة بوجود بلغم كثيف، وكيف ما كنقولوا بالدارجة صدر عامر. فهاد السيرو كيساعد على التنفس بطريقة أفضل. فهو مخصص للكبار من سن 15 سنة فما فوق. وكذلك متوفر ميكوسيل سيرو بتركيز 2% للأطفال، وله نفس الخصائص العلاجية، حيث كيحتوي على نفس المادة الفعالة كاربوسيستين، وكيعالج السعال المصحوب ببلغم، حيث كيساعد في تنظيف وتسهيل خروجه أثناء السعال. هذا الدواء كيتمنع في مجموعة من الحالات، كيتمنع للمصابين بفرط الحساسية تجاه المادة الفعالة أو لأي من مكونات الدواء، وكيتمنع للأطفال أقل من 15 سنة، وكذلك لمرضى السكري، أو للمصابين بقرحة في المعدة أو الأمعاء، وكذلك للمرضى اللي كيعانيوا من عدم تحمل الفريكتوز أو الجلاكتوز أو كذلك الجلوكوز، بالإضافة إلى من يعانون من مرض مزمن في القصبات الهوائية أو الرئتين. وكذلك ممنوع على المرأة الحامل والمرضعة، لأنه قد يتسبب في أضرار ومضاعفات. وكذلك حتى على المرأة التي اكتشفت أنها حامل إلا باستشارة الطبيب. قد يتسبب هذا الدواء في مجموعة من الأعراض الجانبية، والتي لا تحدث عند الجميع، حيث كتختلف من شخص لآخر حسب طبيعة الجسم، مثل غثيان، قيء، إسهال، ألم في المعدة. كذلك في حالة الحساسية تجاه هذا الدواء قد تظهر أعراض مثل حكة، احمرار، طفح جلدي، وممكن انتفاخ الشفاه واللثة، ومجموعة أخرى من الآثار الجانبية الغير مرغوب فيها. في حالة ظهور أي من هذه الأعراض، فمن الضروري التوقف عن استعمال هذا الدواء وإخبار الطبيب بذلك ليتخذ إجراء مناسب. بخصوص جرعة وطريقة الاستعمال، فكيتم أخذ ملعقة كبيرة حجم 15 مليلتر 3 مرات في اليوم، ويفضل بعد الأكل لتجنب اضطرابات الجهاز الهضمي، يعني تناول ملعقة بعد الفطور، وملعقة بعد الغداء، وملعقة بعد العشاء. ويجب تحريك القنين جيدا قبل كل استعمال. مدة العلاج فكتكون قصيرة، هي 5 أيام، ومن الضروري احترام الجرعة ومدة العلاج. يحفظ هذا الدواء في الثلاجة بعد فتحه، مع إحكام غلقه بعد كل استعمال. مدة الصلاحية بعد فتحه حوالي 15 يوم إلى شهر كحد أقصى. بخصوص ثمنه، فهو 19 درهم فاصلة 40 سنتيم، متوفر في جميع الصيدليات. وإلى هنا نصل إلى ختام هذا الفيديو. أشكركم على حسن المتابعة. لا تنسوا مشاركته مع كل الأحباب والأصدقاء والعائلة حتى تعم الفائدة. ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد، وكذلك التفاعل مع الفيديو بإعجاب وترك تعليق إن كانت عندكم أي أسئلة. دمتم في رعاية الله وحفظه.
السلام عليكم.